بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم كل أصدقائي متابعين ومشاهدين قناة إلكتريك ميكس. بتمنى من ربنا يكونوا في أسعد حال. فيديو النهارده هنشوف فيه مع بعض إن شاء الله فكرة كده ظريفة جدا هتعجبكم إن شاء الله. إزاي تقدر تشغل لمبتين بالتناوب أو مجموعة من اللمبات بالتناوب، بحيث مجموعة تطفي والمجموعة التانية تشتغل، أو لمبة تطفي واللمبة التانية تشتغل، وفاصل زمني ما بينهم. هنستخدم في الطريقه ديت او في الفكره بتاعت النهارده ان شاء الله 4 لمبات. دي كده لمبات سهاري ليد، مش فتيله. اللمبه من دي سعرها 5 جنيه. عندي هنا 4 الوان مختلفين، احمر وازرق واخضر واصفر، متوصلين عندي راكبين عندي هنا بطريقه عشوائيه، مش مرتب الالوان بتاعتهم. هنستخدم في الفيديو ده ايه يا اصدقائي؟ هنستخدم عندنا هنا كلنا عارفين الغساله نص اوتوماتيك، بيكون فيها تايمرين، تايمر لموتور الغسيل وتايمر لموتور العصار او المجفف او النشافه. احنا نستخدم التايمر بتاع موتور الغسيل. ليه بقى؟ لان تايمر موتور الغسيل دوت بيخلي عندي الموتور بتاع الغساله او موتور الغسيل بتاع الغساله اوتوماتيك يشتغل في اتجاه فتره زمنيه ويشتغل في اتجاه فتره زمنيه. احنا هنستغل التايمر دوت في تشغيل اللمبات ديت. اول حاجه نعملها دلوقتي هنا عشان بس ما نطولش عليكم، عندنا كل لمبه خارج منها سلكين. هنجيب عندنا جمع عندي على سبيل المثال اطراف البني مثلا كلها مع بعضها بالشكل ده كده. هجيب كل الاطراف البن كلها مع بعضها كده. جمعت عندي كل الاطراف اللي هي البني. هجيب كابل كهرباء 220 فولت دهوت كابل. طبعا الكابل دوت على حسب مجموعه اللمبات اللي هشغلها. وفي عندي هنا نقطه مهمه، انا عندي هنا المفتاح دوت او التايمر دوت عندي هنا بيتحمل كام؟ 3.5 امبير. ممكن نعتبر انه يتحمل معايا 2 امبير لو انا هشغل لمبات من اللمبات الليد ديت. اللمبه ديت بتستهلك حاجه 7 واط. 7 واط يعني ممكن اشغل اللمبات دي، ممكن اشغل من اللمبات ديت عدد كبير جدا جدا، ممكن نقول 20 30 لمبه مرتاح جدا على اي سلك، على سلك نص ملي. طيب نجيب عندنا هنا طرف من اطراف ال 220، طرف منهم اهوت، وهنوصله عندي بالطرف اللي الاطراف اللي جمعناها مع بعضها. هنوصلهم عندي كده. يبقى كده انا جمعت طرف من اطراف ال 220 او الكابل 220 مع الاربع اطراف من اللمبات. بقى عندي هنا دلوقتي كل لمبه في عندي منها طرف، الاطراف ديت اهي. لو وصلت عندي دلوقتي هنا الكهرباء بتاعه ال 220 وجبت عندي الطرف دوت كده، هتنور معايا كل لمبه على حسب اللمبه اللي وصل لها الكهرباء. نجرب كده مع بعض. طبعا يا اصدقائي نخلي بالنا من الكهرباء خطر جدا، ونخلي بالنا واحنا بنشتغل في اي حاجه زي كده. لما اجيب سلك كده عندي هنا وصل دلوقتي كده، اللمبه هتنور كده. اللمبه نورت، ودي اهيت، ودي اهي. اللمبه دي اهيت كده. اصبح عندي دلوقتي 4 الوان. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ عندنا هنا ممكن نوزع الاضاءه عندي هنا بطريقه مختلفه. على سبيل المثال اللمبه ديت مع اللمبه دي مثلا، يبقى عندي هنا اجيب مثلا اللمبتين دول، دي ودي مع بعض، ودي ودي مع بعض. هنعمل كده ونعمل برضو نجمع دول كده مع بعض. لما اوصل عندي هنا دلوقتي كده هيشتغلوا الاتنين دول، ولما اوصل كده يشتغلوا الاتنين التانيين. طيب كده تمام. او كده يعتبر احنا دلوقتي عندنا يعتبر 3 اطراف. الطرف ده لما يوصل عندي هنا ينور لمبتين، ولما يوصل ينور لمبتين، او ممكن نقول مجموعه من اللمبات. نجيب بقى التايمر بتاعنا دوت اللي هو بتاع الغسيل. بيكون في عندنا التايمر 3 اطراف، طرف كومن او مشترك وطرفين دول. التايمر وهو شغال مره يوصل هنا ومره يوصل هنا، مره يوصل هنا ومره يوصل هنا. يعني نعمل ايه؟ نجيب الطرف اللي هو جاي من 220 ونوصله عندي هنا في الرجل دي كده. ممكن نلحمه بقصدير وممكن ما نلحموش، نجيب ترميله ونوصله بترامل. الطرفين التانيين واحد يوصل عندي هنا كده. هجيب ترامل بس عشان نعرف نوصل احسن من كده. كده ركبت عندي هنا 2 ترامل. هنجيب عندي نركب ترميله هنا كده، وواحده الجنب التاني. ممكن الحم الاسلاك بقصدير، اي طريقه يعني. كده اصبح دلوقتي عندنا وصلنا دلوقتي عندنا الاربع لمبات على خطين، بحيث اتنين ينوروا مع بعض واتنين ينوروا مع بعض. نوصل عندنا الكهرباء بتاعت ال 220. بسم الله الرحمن الرحيم. كده اللمبات مش هتنور طبعا. التايمر دوت بيديني اقصى وقت دوني 45 دقيقه، يعني ساعه الا ربع. نوصل كده ونشغل. بسم الله الرحمن الرحيم. كده طفوا. في طبعا فتره زمنيه ما بين كده الاتنين التانيين يشتغلوا همت. في عندي حاجه تانية، في عندي هنا حدافه. الحدافه دي بتتحكم عندي هنا في زمن التشغيل. نفصلها كده ونشوف عندنا الزمن هنا هيقصر او هيزيد.
كده زمن تشغيل اللمبات بيكون اطول شويه، والحدافه في الوضع الخارجي دوت كده زمن التشغيل بيقل شويه. زي ما شايفين مع بعض كده، حاجه سهله جدا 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 ممكن اي حد يعملها، طريقه بسيطه جدا جدا. دي كانت طريقة أسهل طريقة لتشغيل لمبات بالتناوب أو إضاءة يعتبر متحركة، ولكن الحركة محدودة مش هنتحكم فيها يعني إيه أكتر من كده، إن مجموعة تطفي ومجموعة تنور. الموضوع كله بسيط جدا وسهل جدا. التايمر دوت سعره حوالي 20 جنيه أو 25 جنيه، ممكن نقول 1.5 دولار. واللمبات ديت ممكن نركب أي لمبات ليد. طبعا لو ركب لمبات اللي هي الفتيلة الموضوع هيختلف، لأن لمبات الفتيلة بتسحب تيار عالي، فبالتالي مش هقدر اركب عدد لمبات كبير، لان عندي هنا المفتاح قلنا ان هو 3.5 امبير، فممكن نقول 3.5 امبير يتحمل 2 امبير معانا مرتاح. بس دي كانت فكرتنا النهارده، يا رب يكون الفيديو عجبكم. شكرا ليكم واشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.